المملكة، خبر عاجل. يا سكان المملكة، خبر عاجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليك شكون جا ليك؟ واش رجلاوي دورتها مصري قلبت الفيست ها؟ اسمح لي بوزويش، راني خدام. يا سكان المملكة، أنا قلت اليوم أعزمكم على فرح l'ex مولاتي سلطانة رزان. يا خويا ما راكمش لاحقين بالعراس، مولاي عاشور من جهة، مولاتي رزان من جهة، الله يبارك يا سيدي. الله يسلمك. ما حتزوج مولاتي رزان؟ باش مهندس دودي. شكون هذا دودي؟ ايه دودي ابدا فرخشين، عبالك كما مولاي عاشور نتاعكم. المهم العرس في البيت الباشا، راه كاع عرضكم العشاء الروز بالفراخ.